الخوت، الخواتات، ولاد بلادي المغاربة، سمعوني مزيان الله يرحم الوالدين. هاد الايام ولينا كنسمعوا شي هضره كتضر في الخاطر، شي اصوات جديده بغات تدوخنا وتقول لينا باللي حنا اعداء في دارنا. بغاو يفرقوا بين الامازيغي والعربي بحال يلا حنا ماشي مغاربه كاملين. كيجي واحد كيقول لك العربيه لغه ديال المستعمر. واش بصح؟ واش لغه القران؟ اللغه اللي كنصليو بها 5 المرات في النهار، اللغه اللي كندعيو بها مع والدينا هي لغه مستعمر؟ واش اللغة اللي هضر بها جدودنا الشلوح الأحرار بحال طارق بن زياد وهو كيحرر الأندلس ولات لغة عدو؟ هاد الهضرة راه لعب الدراري الصغار. تاريخنا كامل بنيناه بالعربية والأمازيغية بجوج تحت راية الإسلام. والعجاب هو هاد الناس اللي كيقولوا العربية دخيلة كيموتوا على الفرنسوية، اللغة ديال المستعمر بصح اللي قتل جدودنا ونهب بلادنا ولات عندهم هي لغة التقدم. واش فهمتوا هاد التناقض؟ كيحاربوا لغات اختهم ويتلاحوا في حضن عدوهم. هادي ماشي دفاع على الهوية، هادي سميتها الضحك على الدقون. راه بغاو يمسحوا لنا تاريخنا، بغاو ينسيونا باللي حنا شجرة وحنا. الجذور ديالنا أمازيغية حرة ضاربة في هاد الأرض من آلاف السنين، والساق اللي شادنا واقفين هو ديننا الإسلام. والغصان اللي كبرنا بهم وعطينا بهم التمر للعالم هي اللغة العربية. اللي بغا يقطع الجدر ولا يهرس الساق راه بغا الشجرة كلها تطيح. فيقوا وعيقوا الخوت. هاد الهضرة المسمومة راه ديال واحد شوية من العلمانيين والملحدين المتمزغة. صوتهم عالي ومدعوم من جهات أجنبية إسرائيلية وفرنسية وغيرها. أما المغاربة ديول بصح راهم عارفين راسهم شكون هما. المغربي هو الأمازيغي وهو العربي وهو الصحراوي وهو حنا مخلطين، وهاد التخليطة هي اللي عطتنا هاد القوة وهاد الثقافة اللي ما عند حد. ما تخلوش شي واحد يجيب عليكم الوهم ويقول لكم اختار يا إما هادي يا إما هادي. لا سيدي، حنا بجوج، حنا أمازيغ وعرب. الغالبية العظمى مسلمين، والعربية لغتنا كيف ما الأمازيغية لغتنا. اللي بغى يفرقنا راه ما مناش وما باغي بينا خير. حنا يد وحدة، قلب واحد، وبلادنا وحدة سميتها المغرب. بركة من التفرقة، راه حنا خوت. والسلام.